ما هذا التفلسف رعاكم الله. يخرب بيتك، عم تشبه أرض حقيرة فيها شوية عشب بالجنة. شو الشهادة اللي معك؟ ذكرني شهادة لا إله إلا الله. هلا عم بعمل تاتو رضاك يا أمي، بدي أعمل هون تحياتي لمن دمر حياتي، وبدي أعمل على كتفي هون خزان حزون. بعدين بكل كمية الزعرنة هاي اللي أنا فيها بيختاروا التصاميم والفيديوهات اللي طالع مو بس baby face، إعلان حفوضات. يعني بكون كالخ هي ابتسامة البريئة تبعي، إنه أنا كتير مسكين، هي من فترة من الله، الله طعمني إياها، هي كالخها هيك وقاعد، وبيكمشوها بيعملوا تصاميم وشو أغاني نانسي عجرم وشي. أنا بشبابي ما كنت فوت دراسة أبدا.